السلام عليكم. مجموعة من التسريبات ديال الحلقات الأخيرة للمسلسلات الرمضانية في جميع القنوات المغربية بدات كتخرج، وخصوصا المسلسل اللي كيتبعو الملايين من المغاربة وهو مسلسل المكتوب، حيث تسربات الحلقة الأخيرة والأحداث اللي غادي تحصل فيها كانت صادمة. في الحلقة الأخيرة غادي تظهر زهيرة صديق بشخصية محجوبة، واللي غادي تغير مجرى الأحداث وغادي تكون مفاجأة غير متوقعة للجميع. محجوبة غادي تجي بصفة من البيولوجيا الهند، يعني أن هند ماشي بنت حليمة، وغادي تفاجئ الجميع، يعني أن حليمة غير باتها. الحلقة الأخيرة غادي تكون صدمة للجميع، حتى واحد ما غادي يتوقع بأن هند ماشي بنت حليمة. وهنا غادي يتكرر نفس الحدث اللي وقع في المكتوب اللي في رمضان اللي داز، يعني توقعوا نفس المأساة اللي وقعت راجل هند غادي توقع الهند كذلك. نرجو منكم الاشتراك في القناة والضغط على زر الجرس باش يوصلكم كل جديد. إن شاء الله غادي يكون دائما الجديد في هذه القناة. شكرا لكم.